أطيب وأحسن طريقة لخبز التوتيلا. أنا بقول له توتيلا تورتيلا، زبطت، بس صدقا أنا بقول له توتيلا، بختصره. والله صدقوني صدقوني طلعت طعمته أطيب من الجاهزة، وعملت فيه فطاير تركية، طلع الشغلة مثل الكذب عن جد. بكرة إن شاء الله فطاير تركية رح نزلكم هاي طريقتها، تمام؟ وهلا رح أقول لكم على المقادير والطراوة، ما بدي أحدث عنها يعني بالفيديو ظاهرة. 3 كاسات طحين، أي كاسة بنعير فيها موجودة هي ببيتنا، معلقة صغيرة سكر ونص معلقة صغيرة ملح، وكاسة مي مغلية، انتبهوا مي مغلية ضفتها فوقهم، و3 معالق زيت الزيتون. لكل كاسة طحين بتحتاج معلقة زيت الزيتون، معلقة طعام. وعجنتها، ضليت اعجنها اعجنها منيح منيح لحتى صارت معايا مثل الخل، سهلة ما بدها شي، لا بريحها ولا شي. وبهالطريقة كورتها وعلى السريع على هوا حجم ايديكم بتكوروها، وغطيتها لمدة يعني تقريبا ثلث ساعة لبين ما جهزت انا اغراضي يعني، او 10 دقايق فيكم تبلشوا فيها بالشوبك فقط، يعني لا تاخذوا العجينة يمين وشمال ابدا، لان العجينة كتير حساسة و cute، يعني هيك قصدي ما بدها غير شوبك مدلك. والمقلاية لازم تكون حصريا تيفال. الغاز اول شي حميت المقلاية على اعلى درجة وبعدين متوسطة، بس حسيت هو بدها تحترق يعني هدوا الغاز تحتها، وطراوتها شي من الاخر، وغطوها بعد ما تخبزوها. وهلا لا تنسوا ال like، تابعوني حتى ما تضوعوني، والسلام عليكم.